فاهمينها. انا ما بعرفش اتفاهم مع الاولاد، هم بيقولوا مصطلحات. الهويه المصريه جميعا بخاطبكم كلنا في نفس المركبه، كلنا في نفس المركب. هيطلع جيل بعد الجيل اللي انا في الخمسينات، بس في العشرينات طالعين ناس انا ما بعرفش هم عايزين ايه ولا بيتكلموا في ايه. فبرحب بيكم تاني في المكان اللي هو جغرافيا بتبتدي من هنا بلاد النوبه، تمام؟ والبحيره اللي احنا نفسنا كمان نسميها بحيره النوبه، لان مش احنا اللي غيرناها من بحيره ناصر لبحيره السد. هي كانت بحيره السد، كانت بحيره ناصر وبعد كده جه السادات سماها بحيره السد، مش احنا، عشان يشيل بس اسم عبد الناصر. السودان اسمها بحيره النوبه. واحنا اصحابي واصدقائي بيزعلوا مني لما بقول بحيره النوبه. يا اخوانا جغرافيا المكان ده اسمه النوبه، ما يزعلش حد ان لا ما يزعلش حد. ما زي سينا، اسمها سينا. ايه المشكلة؟ يعني تركوا ارضهم وذهبوا الى كومومبو. يعني انا عايز هل دي كانت بمحض الاختيار وكانت لان دي طبعا انا فهمت من الناس. انا والدي اسمه سيد عيسى الله يرحمه في سنه 59 وقعد معايا النوبه قبل التهجير قبل كاس العالم الديني، وعرف ان هم كانوا في منتهى الصفاء والنقاء، وقالوا دي عشان خاطر مصر احنا نقدر نسيب يعني مكاننا ونطلع امجادنا ونشتغل. هل ممكن اكمل هل يا ترى انت كرجل يعني مؤرخ يعني عايز اطمن ان هذا المحادثه كان اخرس ولم يكن اجبار؟ برافو عليك يا ابو حميد. طبعا برافو عليك يا سلام. عاملين لنا دوشه كمان. ولا سنه يعني الدنيا ساكت تتكلم عنها. تمام. فارجو ان احنا نبني المصطلح علشان مصر تبقى بخير ومحدش يدخل بينا ويقول لك جمهوريه النوبه او مش عارف ايه. لا يا دكتور مصالحة ايه؟ ما احنا بناكل عندهم اهو. لا هو بناكل عندهم. الغصه المشكله ان الغصه ايه كانت قدامهم. كان في احلام كتيره، يعني مثلا في طقس اجتماعي عندنا في النوبه لما طفل بيتولد، تمام، بياخدوه بيعمدوه في ميه النيل، تمام. الطقس ده استمر، بس الناس لقت صعوبه انها بتنزل من 20 كيلو، تمام. وكانت وقتها المواصلات يمكن بالكاد كان في اتوبيس نقل عام بس بياخدهم، ودلوقتي حتى لغوه. قله الخدمات دي زي ما هي موجوده في النوبه موجوده في طنطا، موجوده في كل حته. كان موعودين عن طريق اعلام موجه، ركن السودان كان بيبث لهم اغاني باللغه النوبيه، وبيوعدهم في الاغاني الله يرحمه احمد منيب بيوعدوهم بالجنه الموعوده. اتسوقت لهم موضوع التهجير ده، اتسوق لهم بطريقه حصل عليهم عن طريق الراديوهات واذاعات، كانوا بيستنوها في الراديو الكبير الخشب ده عشان يستنوا النوبه اللي موجوده في الاغاني. غير لما جم في ارض الواقع في كومومبو، لقوا في وادي كومومبو، وما جوش في وقت ازدهار شركه وادي كومومبو. جم بعد ما اتفتتت شركه وادي كومومبو وتوزعت الفدادين لخمس فدادين، خمس فدادين، وشركه وادي كومومبو اللي كانت بتصدر بكميات مهوله للعالم كله، لانها كانت وحده انتاجيه واحده. انا مش هحكي لكم طبعا، مش عايز اخوض في حد ولا هو سؤال يعني حضرتك جبت قلب في المواقع، قلب التعميد بتاع التعميد. يعني هل حتى لو كان الموروث ده يعني بعيد عن القيم والمعاني الدينيه او كده، يعني حاجه كانت قديمه مش لازم هل اكتشاف ان صح لازم حتى لو كانت يعني كانت يعني وثنيه مش وثنيه في عهد مثلا في شويه جاهليه او كده لما الدنيا معالي الباشا وليه ما تفترضش ان هذا السلوك في تقديس للنيل؟ لا يا بيه، احنا بنتكلم على قيم لا هو اللفظ ده موروث. اللفظ اتقال بس هو شكل من اشكال وندق الهون.
وين هو يستحق المشقه ان يجي ماشي، وال 40 ده من اهو من مظبوط كده يا سيدي الفاضل. خلاص اللي هي 40 يوم الخروج من المعبد للمسجد فيها لغايه ما طبعا. ماله مال الاسلام ده؟ ماشي. حضرتك انا ما فيش دولة إسلامية في العالم الإسلامي كله تمام بتلحن أو تغني القرآن زي ما احنا، زي ما مصر هي الوحيدة اللي فيها مقرئين. نعم. المقرئين اللي بيقروا القرآن. طيب المصريين جابوا الميلودي أو جابوا اللحن ده بتاع عبد الباسط عبد الصمد ده منين؟ من الكنيسة. الكنيسة جابته منين؟ ما من المعبد المصري. ده موروث، ده حاجة التراث ده كل الدنيا بتحاول تحافظ على الحاجات دي، وبرضه على قدسية النيل زي ما حضرتك. النيل عنده حاجة مقدسة، النيل في مولوده في فرحه، الزفة بتطلع في النيل عندنا لغاية يومنا هذا. الزفة الستات بتودي العفش بتاع العروسة لما حد بيتجوز في جزيرة من الجزيرة دي بالجزيرة اللي جنبنا، السيرة أو الزفة بتطلع بالمراكب. يعني النيل في الجواز، النيل في الميلاد. لا مش كده، مش كده بس، يعني في الكنايس الطفل لما بيتولد بيروح يعمد في الكنيسه. ما هو قال الطفل بيتعمد. وفي يعني نفس الحكايه. احنا اهل النوبه عندنا في القاهره الفرح يتم في قاعه افراح ويطلعوا يقفوا على النيل. لازم مقدس وقفه النيل. هو بس اللي انا كنت عاوز اعرفه المدافن بتاعت الفاطميين هو اللي يرد. انا عاوز افهمها بس سيادتك. نعم. مدافن الفاطميين اللي هنا مالها؟ يعني ايه مدافن الفاطميين؟ سيبني بقى اسال وارد عليك. ماشي يا حبيبي. لو سمحت شوف لي الحكايه دي ايه. عايزين نسمع دكتور عصام. أنا في هذا المجلس اتصلت بأعلى جهات موجودة، قالوا إن مفيش أي حاجة من الناس دي بتقولها ضد الأمن القومي. فلازم دي إشكاليات مدسوسة علينا. الله يعني دي لازم تتوضح. فدي يعني بقول لك الكلام ده في مجلس الوزراء، وانا دول ناس سجلوا معايا بعد حتى خروجي من الوزارة. فاحنا دلوقتي التنوع الثقافي ده أكثر شيء يدعم فكرة الوطن. يعني طبعا يعني هو الصين النهارده، الصين فيها قوميات كثيرة جدا وفيها الأقلية المسلمة هناك بتعاني، ولكن هم ابتدوا يفكروا. قال لك دي ناس لها ثقافتهم، ولكن في الآخر هو بينتمي للوطن. فأنا يعني أنا مش شايف أي حاجة أنت بتقولها إنه إحنا كلنا يعني أنا ليه لما تلاقيني في مصر مهما كنت مثلا تلاقيني اروح اصلي في الجامع اللي جنب بيتنا، وبصلي غالبا في الشارع لانه صغير بيتنا. دي عاده. انت عاداتك مع النيل والكلام ده كله حق، فيجب خلينا نحط ايدينا في ايدين بعض ونقوي، لانه هناك اهم حاجه ان انتوا دايما تنفوا فكره الكلام اللي بيطلع وده عاوزين ينفصلوا وعاوزين يعملوا. ده كلام والله ما سمعته من واحد من اللي كان يجي 20 من قمم اهل النوبه. ما سمعت الحكايه، كل اللي لما كانوا ينادوا بيه. وازيدك على المباني دي، كان في احد الوزراء واحد فيهم يقول يعني يا جماعه لازم نفكر الناس اهالي النوبه لما كانوا عايشين على الفقر في البحيره زمان، كان بيقول لك يسمعوا المركب وهي طالعه متحالفه في السودان، وكيف تحول هذه الثقافه في المعيشه إلى شيء مختلف وعلم خرسانية والكلام ده كله. فخلينا نحط بس دايما احنا البركة في فعله أن هذا وطن واحد، تمام، وأن كل ده في الحقيقة يعني دخيل عليه. انما احتفاظ الثقافه ده شيء انا ارى ان انتوا تعملوا الواحد بالقرنفل وتعلمونا ازاي. تمام، واخد بالك؟ الثقافه في طنطا غير الثقافه في المنصوره، انا من المنصوره، غير في اسكندريه هذا واخد بالك؟ ده ثقافه في بيتي غير في البيت اللي جنبي.
نصعد، كيف نعيش، كيف نتفاعل مع الحياه. فيعني انا سعيد باللي انت قلته وهذا الانتظار، واحنا نظرتنا دايما للنوبه انها في الحقيقه يعني زي ما النيل والخير جاينا منها، فايضا الحضارات والقيم جاينا منها، واذا حافظنا عليها فاحنا هنحافظ على قيم مصر. وانا انا عايز بس لو سمحت يعني قبل كل حاجه في سؤال هنا. استنى بس يا ابو حميد، انا عايز حضرتك تعرفنا بيك. اما انا معلش دي الجمله اللي انا كنت عايز اقولها يا محمود ليه؟ لان ده كان كل اهل تزداد معرفتنا بيك. احنا الشرف لينا انتوا نورتونا النهارده ومتشرفين بيكم. حضرتك تقول الاسم، هنحكي للناس احنا كان عندنا. انت انت ايه؟ انا اسمي علاء صالح، ايوه مرشد سياحي من المكان هنا هو. بجيد طبعا بالاضافه للنوبيه اللي بعتز بيها لغات زي الاسبانيه والبرتغاليه والانجليزيه. بس علاء بيه لو كل اهل النوبه وانا واثق من كده يعني في مثل ثقافتك وذوقك الرفيع ودماستك وقدرتك الاستثنائيه على شد الاسماع دي، يعني احنا كنا مش بس ودنا مشدوده لهذا العرض الرائع. فاعتقد كل اهل النوبه انا واثق انهم على نفس المستوى الذوق الرفيع والعزوبه اللي بتتمتع بها. الله يبارك فيك، شكرا يا فندم. وبالتاكيد احنا في الاول وفي الاخر يعني بذره واحده. طبعا كلنا واحد، كلنا اولاد النيل. لكن برافو عليك، كلنا اولاد النيل. سؤال بقى الحقيقه واحنا جايين استاذ محمود بيقولوا على ايدك الشمال مدافن الفاطميين. ايوه عايزين نفهم يعني ايه.